بالعشرة والغدرة وسط ليالي. بانوني بان العديان، فات الأوان يا درا شكون التالي. واش خداك يا إنسان ما بقاش أمان، نسيت العالي. من برا شحال حنان، لحم اللسان ويبيعوك غالي. لعبة مرة فيها أسرار وانت اختار، كل ورقة كتعمار. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون اللي يجيب لي الأخبار. لعبة مرة فيها أسرار وانت اختار، كل ورقة كتعمار. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون يجيب لي الأخبار. كاين اللي كان واللي شاف سره مدفون يا درايدة بالعاني. كاين اللي دار واللي خاف باقي مسجون في فكاره يعاني. كاين اللي غاب تحت تراب عنده الجواب ما يدوم الفاني. كاين اللي شاب في العذاب ما لقى جواب ما عرف الجاني. يا الجنة ولا النار، كل يوم اخبار، كل ورقة خربت ريال. شكون داري باللي صار، باللي داري، شكون يجيب لي الاخبار. يا الجنة ولا النار، كل يوم اخبار، كل ورقة خربت ريال. شكون داري باللي صار، شكون اللي داري، شكون يجيب لي الاخبار. Dépression aiguë. جابني la police يحوسوا عليه. Accusé de meurtre. الكل موردين في جرايم. الكل مرضى دكتور. مالي كيفاش عرفناك؟ حكيم، من وقت حكيت لك عن القتل وانت مش مرتاح. معليش، دوك نهضر مع فيروز باش نديرو لك rendez-vous واحد اخر. تقدر تفضل. فيروز، فيروز. Oui docteur. اقعدي. دكتور علاش غلقت الباب؟ واش كاين؟ ما تخافيش. دكتور طلقني، دكتور طلقني، واش راك دير؟ دكتور ندمت على النهار اللي عرفتكم فيه. سهل، الجاي كي نجيوك ال cabinet نتاعك ما عادش تقبل. رجعني منين ديتني. نورا، على بالي بلي راكي سعفانة وديري في بالك بلي impossible نقدر نتبدل هكذا برك. خدمتي صعيبة ولازم لها وقت، et en plus ما نقدرش نخدم خدمة sur commande، ما نقدرش نتبدل النهار اللي نحب. C'est question de principe وانتي على بالك بيها، و le principe pour moi خط احمر. شكون اللي قالك سمح في tes principes؟ انا طلبت منك حاجة واحدة، كل واحد يروح في حاله. ديري روحك في بلاصتي. ما نقدرش نكون في بلاصتك. صافي انت راك ديري لي chantage بيك انت والخدمة. لا عبد، مانيش ندير في chantage. عمري ما نقدر نخيرك بين خدمتك وبيني، parce que على بالي واش راح تخير. يا راكي غلطة، ودوك نبين لك واش راني نقول. نكمل برك هاد الحكاية وندي la retraite. En tous les cas لازم نكمل l'affaire هادي، ماشي على خاطرش انا يعني حاكمها، لا. لا خاطرش انا هو جوكر وما نسيتي منه. سامية بعتوها ليك. Non، راني sûr باللي ال buzz هربوا على جالي. في خدمتنا لازم تعرفوا حاجة. صحيت نديرو plan، ال plan هذا لازم ينجح، نتبعوه بالحرف، واللي يدير ال plan ما لازمش يكمل معانا. السلعة راهي في الصحراء، هاد الخطرة نعسوا عليها وكاع مسؤولين عليها بالسلاح. كاميون يديماري غدوه ان شاء الله مع الفجر، 72 ساعة في يدنا ونديرو ضربة العمر. اللي حاب يدخل التاريخ من بابه الواسع مرحبا، واللي خاف ما يخلعناش بظلو. كابتو الله يسهل، حد ما شاف حد. تفهمنا؟ فهمنا. ما سمعتش. يلا. Dommage، كنت قادر تدي بلاصتي، بصح خدمتك داها واحدة أخرى. دار الحنان malgré مازالت لك une dernière chance. تقتل رضا. انا نخلي لك كلش ونروح. واش يضمن لي هضرتك؟ 3 ايام 72 ساعة تجي الكاميون من الصحراء ترسل تقتل الرضا وانا نكمل الشيء اللي جيت على جال. انت هو الجوكر؟ oui انا هو الجوكر تاع البيك. شكون الاخرين؟ ما على باليش، على بالي باللي انت اللي لازم تقتل الرضا. واش قلت؟ نقول لهم يسرعوني. وليت لعقلك مليحة، ريح شوية دوك يتويتوك. الحمد لله على السلامة. انت جاتك ضربة خفيفة، انا نعرف الناس ماتوا. وهذه ضربة الناس تهدر عليها. quand même صاحبي، راك تشوف فيه هكذا بصح ما تقدرش تغني، لازم au moins تريح شوية. انت لازمني minimum شهر repos وما نقدرش نريح بلا خدمة انا. واش بيك؟ راه يخمم في الدراهم هذا. شوف انت ريح في الدار والدراهم كل شهر يلحقوك، سليم يجيبهم لك. واش تحب نقول لك؟ بارك الله فيك يا ما تقول والو. اسمع، انا تلقوا رسالة جات حبيبة قلبه. دوك يبرا حبيبنا لا شهر لا والو. يا لطيف وجهك في حالة، ما عادش تهز فوقك فلوس، شنو صار لك؟ سارة كنت ناوي نجي نخطبك ياك؟ impossible نجي هكذا. مش مهم، المهم انتي لاباس. كل يوم تزيدي تكبري في عيني على بالك. وانا كل يوم نزيد نحبك اكثر. ملاك مع هذيك لازم نليكيديوها. ما تخافش عليها، مدربه مليح. impossible تبيع. شكون قال نبيل باش يبوجي من الدار قبل ما جيتي؟ انايا. يكون كاش واحد يعسها في دار عابد، parce que نبيل خرج juste avant ما نجو حنا. La preuve قهوتو كانت عادة مازال سخونة وما مسهاش même pas. هيا نحبسو هاد الجو. Non قلت لك حتى تموت حورية ونحبسوا هاد اللعبة. ما نحبسوش، نبدلو la méthode، نخدمو في désordre. كل واحد نعطولو شكون يقتل وهي فرات. Non. C'est un jeu. Et chaque jeu a ses règles. وانا ما نحبش اللي يخرب لي في اللعبة ديالي. خليني نعاونك صادق. سايب عليك يا بنتي باش نتعبك. انت على ما تعطينيش une chance ليا وليك. خاطر نعرف اللي الحكاية معقدة وما عينيش باش نتعبك معايا. ونتعب ورا مشكلة. كل ما كانت حاجة صعيبة تجيني حلوة اكثر. je suis sportive على بالك. ومانيش موالفه نرمي المشفى. قلت لك ليه؟ فما شكون حاول قبل معايا ما وصلنا لشيء. وتوا يزي ما صدمت في حياتي. ماكش تشوف قدامك تاعي. ما عندكمش دواء تاع الدرسة؟ ما عندناش. لازم واحد فيكم يروح يجيب لي دواء. الدرسة تستر عليا. صباح شريك. ما نقدرش، تقعد تسطر الصباح كيفاش؟ صبر شوية دوك يجيك الدواء. شكون؟ حلي هند. اش راك دير هنا؟ عابد قال لي بلي هزيتيه قشك، قلت سير نلقاك هنا. جيت وحدك ولا هو اللي بعثك؟ جيت وحدي. حبيت نقول لك يعطيك الصحة كي عاونتيني. بلا مزية، درت واش كان لازم ندير. بعثك باش تديني للحبس؟ اها جيت هند. هند انا نحبك. شرف ساعة يا الهضرة هذه. ديسيديت بلي حتى راجل ما يزيد يدخل في حياتي. تصبح على خير. هند مش كاين. راح مازال انت تزيد تروح. معليش، وانا ديسيديت باش نبقى نبغيك مادامني عايش. سمعتك ما بغيتيش تريبوندي لها خاطر مازلت تبغيني ياك؟ انا نبغيك. هربت من الدنيا طحت عندك، هذا ما كان. عرفت بلي درت غلطة. هند مش كاين. كاين secret بغيت نقولها لك. أنا عاقل ما نجيبش ولاد. نسى كاع اللي عشت معاهم، ما قدرتش نعيش معاهم ونكمل على خاطر هذا المرض. C'est pour ça j'ai préféré مرا عندها ولاد، باش ما تدوموندينيش تقولي خصني نجيب دراري. بصح انتي نبغيك تاع الصح. مع الوقت فهمت بلي الشيء اللي كنت نحس به من جهتك في الايامات تاع la fac c'était un vrai sentiment d'amour. نسحق غدوة كي نوض ما نلقاكش هنا. كنت أعرف بلي راح تجي. انت ربطهم؟ كنت قادر نقتلهم ونهرب. علاش ما هربتش؟ باش تعرفي بلي أنا ماشي هراب. اطلقهم. دوك نولي لازم نحكيو. العقل كان يقول لي خليلتك خلاتك وراحت مع راجل خلاف، خليت صنعتي وهجرت مرسمي وضحيت هايم في الطرقان نحوس على بلية تنسيني في بليتي. ما لقيت ما يواسي جراحي لا في العباد لا في الجماد، وقلت راح نلقى في الموت راحتي. الشي الوحيد اللي شدني صوت الداخل يقول ما زالها تبغيك، رايحة تولي لك، ما تفشلش، اللي يحب يصبر. وفي يوم من الأيامات وانا وسط السوق نميز وجه الفرحان من الزعفان، شفت القمر وسط الظلمة وجاها الحنين جاي صوبي، شدتني من يدي بحنانة الحرير وقالت لي من اليوم غير الموت اللي تفرقنا. ما حوست نفهم لا علاش لا كيفاش، قلت نحمد ربي ونتزوجها ونعطر حبنا بمسك الحلال الصافي. هاكي حنونه، خلاهم لك لؤي. نحب دايما نشوفك تتبسمي كيما درك. J'espère راكي واجدة تتزوجي مع واحد ما عندوش دراهم بزاف وتسكني في دار صغيرة وعنده projet صغير. نحبك فاتن. أنا تاني نحبك. محي الدين، احكي لي وش صرا. هذا يسموه سليمان، نرفد يدي برك قادر يقتلك. ريح كيما راك، بالك تتحرك، sinon ما تعرف واش قادر يصرا فيك. وزينب؟ زينب مرتي انا، وانت طلقتها. دير فيها واش تحب، خليها هي برك، راهي بالجوف. وقتاش؟ ما عندناش بزاف من اللي عرفنا. لازم تنسى باللي عندك مرأة وتنسى باللي عندك ولاد. كنروح انا تقدر تولي. هادي نخليها لك باش كش ما تصيد تاكل شوية. حيدي راك صبرت عوام، زيد صبر شوية، ما تخرجش من الدار انا نجي لك. بصح je te promets حاجة وحده، فاتن قريب تشوفها ونقولها كلش عليك. نصبر بصح بشرط. واش راك حاب؟ خليفة وسليمان حاب نقتلها. البوس والباز impossible توصل لهم. عادي impossible، انت لازم تعاونيني كيما غدروك غدريها. زيد صبر شوية، قريب يخلص كلش. ملاك، ملاك، ملاك. ملاك كنت حابك تجي معايا هنا، كنت حابك تشوفي وين تربيت وين كبرت. ملاك هنا تربيت انا، كنت مع الصباح كي نوض هم صحابي كانوا معايا، كي نوض الصباح نفرحوا، كانوا يجوا الناس يجيبونا les chocolats، يجيبونا الماكلة، كنا نفرحوا بزاف. كنت حابك تجي معايا اليوم، أنا ثاني جبت لهم les cadeaux معايا اليوم. مالك كنت حابك تكوني معايا. نبداو الصباح كي نبداو الدراري يفرحوا كامل. علاش رحتي مالك؟ علاش؟ خليهم هنا معنا كي نوضوا الصباح يصيبوهم. جبت لهم les chocolats، جبت لهم كلش. حبس حبس خو. اسمع عاودولي، ما نقدرش ندخل الدار هكا. طيب شو حابب تعمل خيي؟ ديني restaurant، عندي هضره مع رضا. شو بدك تروح تتخانق مع رضا كمان اليوم؟ اسمع، تزيد كلمة تولي تا problème تاعي، سوقو بالله. راك تسمع وما تنساش راك chauffeur simple عندي. chauffeur chauffeur. خليفة بوس صاحبي، توحشتك. فرقوا بيناتنا العديان، ما عرفتش علاه. طول عمري خدام معاك، ما درت لا مرا لا دراري، انت اللي كنت عائلتي. ربي عالم واش جوزنا كيف كيف. علاش رحت؟ علاش ما قلتش لا لا؟ علاش ضعفت؟ pourtant طول حياتك قوي، غفلت خطرة بعدوك مور الشمس. صح لازم تولي خير من اللي كنت، وانا اللي راح نرجعك. سبابنا زينب فرقت بيناتنا، ما تحبني لا انا ولا انت. على بالها باللي موس واحد يذبحنا، ما قادرتش اللعبة، دارت لي trois chances وما قتلتش نبيل. يا راهي حابة تموت بعد ما تموت حورية، وانا ما راحش نخليها. قانون اللعبة يقول اللي ما قتلش. هذا هو le jeu. ناطرك هون. ها يجي. على بالي، بصح راح نتوحشهم بزاف. ياك تخليني نجي نبات معاهم de temps en temps. دقيقة لؤي، سمعت العياط. قلت لي شا؟ هشام! يا حيرنا كره ال passé اللي فات عليا سنة مور سنة، حايب ننسى وتبرى الكيا ما حسيت بالهنا، وحبابي غدروا بيا نفاق والخيانة، أنا الغلطان ماشي بالنية، يا أنا هو المهموم وندعي ربي اليوم وتزول هاد الكيا، في من ندير اللوم نساوني واش نكون، في بالهم سهلة الدنيا. اسمح لي يا قلبي ماشي غردين اديك، عييت نوصي فيك ما ديرش الامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي ماشي غردين اديك، عييت نوصي فيك ما ديرش الامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي. صار اللي صار، شفت الموت بين عينيا بين ربع اسوار، جات الضربة ومسحوها فيا زمان الحقار، يدور الدور وتضحك لي الدنيا ويجي نهار ونشوف في اللي ضحكوا عليا، يا أنا هو المهموم وندعي ربي اليوم وتزول هاد الكيا، في من ندير اللوم نساوني واش نكون، في بالهم سهلة الدنيا. اسمح لي يا قلبي ماشي غردين اديك، عييت نوصي فيك ما ديرش الامان، خسارة خسارة. اسمح لي يا قلبي ماشي غردين اديك، عييت نوصي فيك ما ديرش الامان.